السلام les amis. اليوم السبت، هذه 3 ديال العشيه. اليوم ما غاديش ندير لكم فيديو على la COP 22، ولكن غادي نمشيو نتفرجوا في الماتش ديال المنتخب contre الكوت ديفوار. المنتخب ضروري خاصهم يربحوا باش يقووا الحظوظ ديالهم في التاهل لكاس العالم. وقبل من هادشي كامل نمشيو نشوفوا l'ambiance والجمهور هنا في جامع الفنا، عاد نمشيو نطلعوا الماتش. المغرب 3-0. 3-0؟ 3-0. ماشي بزاف. اش ما يا ماشي. ربي يربحوها بواحد بعدا. ثلاثة مأكدة، طلع من تيطوان ما يغلبوش، ما نقدرش ما يغلبوش. غتخسر المغرب ب2-0. اول واحد كنتلاقى معاه متشاب، علاش باغيهم يخسروا؟ لا، ماشي بغيتهم يخسروا، غير يخسروا. عرفتي الا مشى المغرب خسر ب2-0 غنقلب عليك فين ما كنتي وغنرجع عندك. سامع. وإذا ربحوا؟ إلا ما نبقاش نشوفك في مراكش. انت مراكشي؟ لا، انا من كوت ديفوار. الله يحفظك يا ولدي اخويا، كنبيعوا درابوات، كاسكيطات، كلشي كنبيعوه اخويا، الله يجيب الصحة والسلامه. كاين شي ticket؟ بشحال؟ وانت خديتي وبشحال؟ بشحال؟ 30 درهم. 30 درهم الثمن اصلا. مرحبا بيع خويا. لا لا، عطاني. شوف شوف، معايا ولا جيت معاهم؟ جو معاك، زيد معاك. 2-1 ان شاء الله تعالى، ولا كان الحماس مزيان والجمهور كان في المستوى، 3 ان شاء الله غادي يكون. حنا في جامع الفنا، جو هنا زوين، ambiance زوينة ديال الجمهور، donc خليكم معنا نمشيو نتفرجوا في الماتش. تقلوا قدام صاحبي، قدام قدام، زيد شوية لقدام. تقلبونا. ان شاء الله الا خسرنا انا غندخل ال terrain، عقلوا عليا. اش غتدخل؟ اش غندخل ندير؟ غادي نعنق الجول ديالهم هما. واخيرا وصلت للملعب، هذه 6:30، باقا ساعة ونص على الماتش. الملعب بعيد بزاف على centre-ville. ال terrain تقريبا عامر كامل، donc غادي نمشي ندخل دابا باش نتفرجوا في الماتش. نقلب على صاحبي حمزة، ما عرفتش فين كاين. واحد المشجع ايفواري جالس وسط الجمهور ديال المنتخب. Moi seul, tout le monde. Il va me manger, c'est pas grave. C'est le football. La Côte d'Ivoire et le Maroc, c'est des pays frères. Il n'y a aucun problème. J'ai pas besoin d'avoir peur. Que le meilleur gagne. Bonne chance à vous. لعبة المنتخب المغرب والمنتخب كوت ديفوار دخلوا ال terrain باش يديروا التسخينات. واخيرا تلاقيت حمزة. عرفتي شحال؟ المغرب والمغرب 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 المغرب. شمسة مرتدى رحمة بشعار الله الوطن الملك. هذا هيرفي رونار، ناضي الجمهور، موضوع كلشي ناضي. الماتش باقي 0-0. الشعب يريد 3-0، الشعب يريد، يا ربي 1-0، يا ربي 1-0، الشعب يريد. خصكم تكبروها بزاف بوفال، sinon غادي يبدا يتصرى، غادي يبقى يدير ديك، بقى يدوز بزاف المراوغات بلا فايده. ما يطلعش داك حمزة من ديال كاع. ما يشدش معاه، اللهم خليه تما يبقى هنا في la ligne ديالو. سيرج اوريه تيلعب باريس سان جيرمان ومعروف و la vitesse. الشعب معنا. Les Ivoiriens sont ils jouent tactiquement bien positionnés sur le terrain. Par contre, les Marocains, ils manquent un peu d'efficacité au niveau des buts. حمزه كتقوص. الزعاقه. كله في كازا بيضو فاس وجيبوا لنا ولا سير ولا. 77 وباقي 0 0. كنتمناو تماركي البيت دابا، يا باش تماركي البيت دابا باش corner كيعليوه بزاف واللعابه ديال كوت ديفوار طوالين عليهم. باقي 5 دقائق على الماتش باش يسالي والحداد غادي يدخل. باقي باقي حمزه، باقي، ما تفقدش الامل، باقي. لا لا، تفقدش. ما تفقدش. الحداد ندخلو حتى بقات 5 دقائق، يدخلو قبل بعد على الاقل بشي ربع ساعه. On a raté l'occasion باش نربحو، c'est vraiment dommage. كوت ديفوار بحالنا plutôt ما ربحاتناش، ولكن les points ديالها اللي خدات راه très importants من قلب المغرب. ترى الماتش ب 0-0، donc كنتمنى ان المنتخب يرجع هاد النقاط اللي ضاعوا ليه في les matchs الجايين. باش نقول لك، منتخب الله يصبرنا وصافي. والمنتخب كاين، اللعابه كاينين وكل شيء محترف، ولعابه عندهم ماشي كويريه، ولكن ذاك الانسجام وذاك ال tenue ما كيلعبوش عليه، ما كيلعب الناس ماشي حورش. تعادل ونرجع عاوتاني للقصة ديال الحسابات، وخاصنا نتاهلوا. باش نتاهلوا خاصنا نربحوا برا، خاص فرقه واحدة اخرى تخسر. كوت ديفوار نبقاو نتسناوها تخسر. ماشي هذا هو المستوى اللي بغينا فيه نشوفوا به المنتخب الوطني، وكنتمناو المدرب رونار يعاود النظر في التشكيلة اللي عطاو. كنتمناهم انهم يقدروا يتاهلوا لكاس العالم، لان شحال هذه ما تاهلنا لكاس العالم. بغينا نشوفوا المنتخب في كاس العالم. كوت ديفوار صعابين صعابين بزاف، ماشي ضيعنا الربح. بالنسبة لي انا كان التعادل منطقي. donc كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم. حاولت نقربكم اكثر من l'ambiance ديال الماتش كيفاش داز.